حسن انت بتضرب الراجل ليه؟ ده المفروض داخل دنيا ولا داخل فين؟ تعالي هنا. سايب عروستك في الفرح وماشي ليه؟ سبت الفرح عشان قلت لك ان انا مش عايزها الجوازه دي، وانت دماغك ناشفه. مش عايز الجوازه دي. انت بتعرفش يا اسطى؟ ليه مش عاوزها؟ مديك عروسه زي الفل تمشي وسط فرحك ليه؟ رد عليا. من الاخر يا ام كده انا ما بعرفش. قلت له ما بعرفش بجد، انا كنت بهزر اقسم بالله، ما كنت مكمل الفيديو. يا خرب بيتك. ما بيعرفش. ما تعرفش؟ ما تعرفش ايه؟ ما بعرفش يا ام. ايه اللي ما بعرفش؟ يا حاجه ما بيعرفش يا حاج، خلاص هي جزره وقدامها جحش. خد عروستك والصبح هجيلك، خش معاه ورا اخوك. انت هتعرف يعني هتعرف، ولو ما عرفتش هقتلك. انت رايح فين انت التاني؟ امك قالت لي روح وراه. فخد دخل يعمل معايا ايه جوه؟ هو ده الحل يا ولد الجزمه؟ امك هناك ساكت امك، والنبي اتكل على الله من هنا. يلا ايه اللي انت قلته بره ده يا حسن؟ ازاي ما بتعرفش؟ يا عم هو ما بيعرفش، انا مش عارف هو ازاي ما بيعرفش، الناس ما بيعرفش. الموضوع انا مش هقول حتى.